أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد ابن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما وبعد، بداية أود أن أعتذر لجميع المشتركين في قناتي عن الإطالة بعدم تنزيل الفيديوهات، وهذا راجع إلى الوضع الصحي الذي أعاني منه، وهو وضع صحي نوعا ما مزري، ولكن وبإلحاح الكثير من المواطنين على العودة إلى الإصلاحات، رغم أنني لست قادرا على ذلك، أبينا إلا أن نلبي رغبة هؤلاء المواطنين. ونظرا لبعد المسافة على دائرتنا يجدون صعوبة كثيرة في التنقل إلى بعض الدوائر المجاورة، مما دعاهم إلى الإلحاح على ضرورة العودة إلى الإصلاحات. وها نحن نلبي دعوة المواطنين، فاللهم اشفينا واشف كل مريض، اللهم وفقنا في عملنا، اللهم إن نسألك العفو والعافية. ونعود إلى الإصلاح، ندخل في عملية إصلاح بعض من أجهزة التلفاز الموجودة هنا في الورشة. من بينهم هذا التلفاز، وهو جهاز إيريس ساتيليت. إيريس النوع نتاعو 32 36. المشكلة الموجودة على هذا التلفاز، اللاد الحمراء مشتعلة، نضغط على زر التشغيل، فها هي المشكلة الموجودة على هذا الجهاز، وجود خطوط عمودية. سنحاول فتحه وننظر في ما هي مشكلته، وما هي المشكلة المسببة لهذا الخط، هذا العمودي، هذا العريض. نحاول أن نفتح التلفاز وبعدها نعود إلى التصوير. وها هو جهاز الإيريس 32 بعدما قمنا بفتحه وبالمعاينة هكذا بالعين المجردة، بدون أخذ القياسات، بدون الإطالة، بالعين المجردة، اتضح أن هذه المكثفة منتفخة، مما يتسبب في هذا المشكل، موجود الخطوط الأفقية على الشاشة. سنقوم بنزع هذه الكارت الإلكتروني. الكارت هي ثلاثية، توجد عليها هذا الجزء اللي هو جزء التغذية، المتواجد عليه 220 فولت أسي و300 فولت 315 فولت دي سي، التي تغذي ب 12 فولت. هنا هذه الجهة التي تتحول إلى التغذية بالنسبة لللادات، إضافة إلى علبة الأم المتواجدة على هذه الجهة، بما فيها وجود شريحة الصوت إلى الميكرو بروسيسور، إلى هذه المنظمات الجهد. لا يهمنا، احنا نعود إلى المشكل تاعنا المتواجد هنا في الكارت، وهو هذه المكثفة المنتفخة. وسنحاول تغيير هذه الثلاث مكثفات مع بعضها. ها هي متركبة على التوازي. سنقوم من الأفضل أن نغيرهم في 3. وعودة إلى جهاز التلفاز نتاعنا إيريس 36. بعد تغيير المكثفات 3 بقيمة 1025،
تم الإصلاح، تمت عملية إصلاح التلفاز، وهو حاليا مجرب في البيت خارج الورشة، راهو يمشي هنا في البيت. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.